برا، لانه احنا خليه يطلع يقولوا برا، ما يدسوا يستخدموك انت كوقود مثلا يقدموك في الواجهه. انت بنعتبرك حمام ميت، لانه احنا بنعرف انك انت انسان مستخدم عديل، مستخدم عديل. اي زول خليه يعرف الكلام ده، يعني انسان ترك ده انسان مستخدم، ما اعذره لانه مسكين. لكن لو كترها يا جماعه الناس تنكت له ولا الحاجات اللي قام بيه كله في الاموال بتاع شرق السودان، اللي هو الحاجات اللي حصلت دي كلها في شرق السودان بالتحديد. يعني اهلنا في شرق السودان ما عندهم شيء واحد، لا احد منهم يملك شركه ولا قصر في السودان ولا في خارج السودان. كويس، ناس مساكين قلابه، يعني شفت والله تحل حالهم، لكن هم بيحموا المجرمين الحقيقيين المعروفين زي امثال ناس ترك ديل، يخشوهم ويملوا لهم راسهم ويجي يتكلموا زي ما دايرين ويسووا زي ما دايرين، يقول لهم يا اخي اقفلوا الشوارع وسووا وبتاع. انت قال هسه بيغلب الناس زي انه يرسل لك 150 ولا 200 ولا 300 كروزر ولا 500 كروزر، يمشي يحزموا الفوضى بتاعتك اللي انت بتسوي فيه ده، يجيبوك يرموك في سجن كوبر. انت قال الناس زي بيغلبهم؟ ما بيغلبهم. لكن انت المفترض اسمع كلامته كويس، المفترض تكون واعي، والزمن اللعب انتهى. انا قاعد اكرر الكلام ده مرارا وتكرارا، ولو اصريت على الكلام ده الناس يستخدموا معك الاسلوب الثانيه ويرسلوا لك الكروزلات. ما وانت بتعرف الناس زي جوبتك، ما تقعد تعمل لنا فيه انا وزعيم قبيله وناظر قبيله وكلام الفارغ ده. هو احنا الكلام شايفينك قاعد تكرره كثير، لكن انت لا توصل الناس زي لحدهم. الناس زي اللي بيتخذوا قرارات، في ناس بيتخذوا قرارات عديل، يمشي يحزموا الفوضى بتاعتك ده كله عشان ما تعمل لنا فيه انك انت دبان ذكر وقايم وقاعد والسويد وشنو وكيزان واباريك وجرادل. ده زمن انتهى. وكونك تبقى كوس ولا ابريق ولا جردل ده ما مشكلتنا نحن مشكلتنا كيفيه حكم السودان بالعداله وبالديمقراطيه الحقيقيه، ليس بالتزييف. تبقى كوس تبقى جردل تبقى ابريق، ده مشكلتك انت. كويس، لكن نحن دايرين نتكلم الان في الواقع ده. عهد الكيزان ده ما انتهى. نحن بنقول الحزب المرحوم. كويس، الحزب المرحوم يعني ماتوا زمان، ناس ماتوا زمان ونسوهم ذاته. الدول بيقول كوس ذاته ما عنده. نحن بنتكلم الان شفت الناو كيفيه حكم السودان. كويس، لكن انت جاي شايفني لك انا كوس، انا ما اعرف لك ابريق، انا ما عارف لك شنو، كلام وهم، كلام كله فاضي في فاضي. كلام فاضي في فاضي. فما تقفل لنا شوارع وتعمل لنا فيه انك انت راسك كبير. ما راسك ما كبير يا زول، راسك ما كبير انت ولا اكبر من الناس زي كلهم. لو اي فهم في راسك، لو داير السلم، الناس بيجوا بيقعدوا معاك وبيشوفوا التعال بانتقاد منطقي وبرؤيه حقيقيه. كويس، وطالب بحاجه. الناس لو ما نفصلوا لك الزمن ذاك سوي اللي انت دايره. لكن الان مقوم لنا ناس، مقفل لنا شوارع، والنخبه النيليه كمان ناس بقول لهم نو على ما اعتقد الزول اللي اسمه ابو القاسم منو كده ما عارف ليه، قال رئيس تحالف ابناء الشمال النيلي، قال هو المدور لك الشغله وصلاح قوش بغادي والاوهام. فانا ذاته قاعد احتار في الحكومه الانتقاليه دي بالذات، يعني وبالذات اولادنا اولاد الهامش ديل. صلاح قوش ده من ضمن الناس اللي ارتكب جرائم، ومن ضمن الناس اللي اصلا يعني عمل الحاجات الكثيره دي. يعني زول قاعد الليله في مصر ده المفترض تطالبوا بحاجه اسمها عنتربول يا اخي، تطالبوا بحاجه اسمها عنتربول تسلموها الليله قبل بكره. اذا كان السفاره المصريه رافض انه الحكومه المصريه رافض بانه يتم تسليم صلاح قوش الى الحكومه، مفترض يطردوا السفير المصري من الخرطوم بس. والله ولا دارين ما بيكنين. لكن المصريين ما طبعا اسياد بتاعت النخبه النيليه ديل، والنخبه النيليه طبعا هم بيعتبروا نفسهم هم دبان دكر في السلطه واوهام. لكن احنا بنقول لكم ايامكم قربت. كويس، ايامكم قربت، وانتم في الحلقه الاخيره، يعني في الحلقه الاخيره افهموا الكلام ده كويس. واذا طال الزمن ولا قصر حتشوفوا الويل، لانه صلاح قوش انتم ما دايرين تجيبوا صلاح قوش بتاع وارتكب جرائم وزول معروف يعني. بعدين حتى يعني انا بحتار للمجرمين ناس البشير للان قاعدين في سجن كوبر. ما في حاجه اسمها سجن كوبر يا زول، ما في حاجه اسمها سجن كوبر. الناس زي مش المحكمه الجنائيه الدوليه طالب بتسليمهم. يا اخي خلونا من الكلام بتاع الاعلام ده كله. كويس، سلموهم للعداله الدوليه.
سلموهم للعداله الدوليه، لكن انتم ما دايرين تسلموهم، ما دايرين تسلموهم. يا اخي سنتين، يا اخي سنتين، والله انا لو اصلا رئيس بتاع الفتره الانتقاليه البشير ده مفترض كان من يوم الخلاص يعني شالوا منه الصلاحيات كله وخلاص بقى يعني كرئيس مقلوع ومعزول، مفترض يسلم للعداله الدوليه اليوم قبل بكره. موضوع انتهى، ما زول مطلوب يعني، خلاص موضوع انتهى. اذا ما دايرين يسلموه للعداله الدوليه يعني يحاكم شنقا حتى الموت، ما داير له اثنين ثلاثه. وحتى يا اخي جايبين لنا قال سراء الحرام، احنا ما عندنا مشكله كونه سرق كم ولا سوى كم ده، احنا الناس اللي قتلهم ده والجرائم اللي عملها والمجرمين ليس البشير على وحده. ابناء الشمال النيلي هسه نايمين كمية، نايمين في العسل ونايمين في السمن، ما في زول ساعيلهم، لكن نحن بنعرفهم كويس وبيجي الوقت بتاعت المساعدات فعارفينهم كويس. اللي كانوا شركاء الاساسيين مع البشير، خلينا من الجنرالات الكبار ديل، في ناس داخلين عديل كده، دافنين دقن عديل كده الان كانهم اولياء الله الصالحين، كانوا ما يرتكبوا جرائم، لا وبيطلعوا ما بيطلعوا للناس في الاعلام ذاته، حتى وشوشهم ذاته ما زهره، لكن احنا بنعرفهم بيت وشارع. وحتى القضيه اللي كانوا الكيزان اللي بيحكموا الناس بالاعدام باونطه وبقش وبتضليل، عارفينهم بيوت، عارفينهم بيت وما غالبنا يعني، ما غالبنا نقوم باغتيالات وما غالبنا نقوم باي حاجه، لكن ده كله نحن دايرين الحقيقه ودايرين القانون، دايرين القانون يجري في مجراه. لكن البلد اذا ما في قانون اي زول يشيل حقه بيده، يا زول اي زول يشيل حقه بيده، لانه البلد بقى ما فيه اي حاجه. الناس واي زول يعني دار ينتقل للثاني، واي زول بيلفظ بيشوف في الثاني. يا اخي الناس ده سلموهم الليله قبل بكره يا اخي، عشان الاقل ذاته الناس تبرد شويه. واولادكم ديل الشرذمه الدحماء اللي بتتكلموا عن اللي بيجوا بيسيوا للناس قال عبيد وشنو ده، عليك الله امشوا يطلعوا الناس الواعيين منكم. انا داير ارسل رساله ده لابناء الشمال النيلي بالتحديد، اللي بيجوا بيسيوا للناس يا عبيد يا شنو ده، امشوا شوفوا مشكله بتاعت رواندا كان بدايتها كيف. بدايتها كانت في الاعلام وكانوا بيسيعوا لجزء، وبعد شويه المعركه ولا بنقول الاباده الجماعيه بدت، والعالم دي كلها بقت تتفرج، ما في زول بيقيف معك كويس، ما في زول بيقيف معاكم. اولادكم البسيوا للناس قال عبيد وما عبيد وشنو. يا اخي البنات ما بتخلوهم. البنات انا قاعد اشاهد بناتنا ديل في يعني البنات يا جماعه، البنت لو نزلت بوست ولا مثلا نزلت صوره ولا نزلت مقطع بتاعت فيديو ولا اي حاجه في التيك توك في كل انحاء مواقع بتاعت التواصل الاجتماعي، يا اخي البنت يشبك لك غادم، لو راجل يشبك لك يعب غادم. انت يا اسمع، انت كلام اللي قاعد تقوله ده بيولد كراهيه، وانت انت قاعد تصب النار، يعني قاعد تكب في النار زيت. انت ما عارف الكلام ده نهايته بيجي شنو، نهايه الكلام ما بتعرفوا شنو، نهايه الكلام انت ما بتعرفوا شنو. عديل كده كسفوه يعني، بتعتبر نفسك انت ما تقول انا متحكم كده ليوم الدين يا زول. امشي شوف مشكله بتاعت رواندا دي بدت كيف. بدت بس كانت بجرأه، لا من الناس دي عبت واتملت، وانت الان قاعد تعبي ناس، ابي ناس بس وانت الكلام ده يعني انا داير اوري للناس الواعيين منكم، اولادكم ديل اللي بيسيعوا للناس ديل مفترض ترجوهم ورا كويس، ترجوهم ورا وتخلوا الناس يعني تتكلم زي ما داير، لانه الناس دي اين طلعت يا اخي؟ اين طلعت من الحروب؟ اين طلعت من التدمير ومن التشريد ومن وكميه من الحاجات. الناس دي خليها تتكلم زي ما هي داير كويس، لكن انتوا دايرين تسيحوا للناس، قال ما بتقبلوا انه الناس يتكلموا فيكم. يعني زول كونه بيتكلم فيكم ده بتعتبرون نفسكم انه كانه كفر بالله، يعني كانه بيتكلم عن الشمال النيلي ده تعتبروه كانه كفر بالله. خلوه يتكلم زي ما داير، تسيحوا للناس عبيد وما عبيد وشنو، الكلام ده بولد كراهيه. والان انتوا ولدتوا الكراهيه، الان ولدتوا الكراهيه. البلد دي تحت اي لحظه لو انفجرت والله الخلق السماوات بالعمد. المشكله بتاعت رواندا دي بسيطه، والله المشكله بتاعت رواندا ده مش في 3 شهور كاتلين اكثر من 2 مليون، والله يعني كاتلين اكثر من مليون في ظرف 90 يوم ولا 3 شهور. اقسم بالله المره دي والله العالم دي كلها تتكلم بالناس، العالم دي كلها تتكلم بالسودان. انتوا ما عارفين انتوا موت طبعا ما شفتوا، موت ما شفتوا اساسا، وما شفتوا المشاكل. وبعدين حتى داخل المؤسسات قاعدين تمارسوا الحاجه دي، المؤسسات العسكريه والمؤسسات المدنيه قاعدين تمارسوا الحاجه دي. اي زول شفتوه تقول له قال عب
يعني زول الود قتل ثلاثة ضباط ده بسبب إساءات بتاعتكم تسيئوا للناس عبيد. أي زول شفتوه جاي لونه أخبش كده جاي من الهامش تقول له قال عبقال. أنت خلقت لك زول، أسمع أنا، أنت خلقت لك زول والعصا ده رجالة منك وعنصرية منك وقل الأدب وصفاحة منك بس، وأنت تفتكر أنت كلام ده يعني كلام ده أخطر من الموت. كونك يعني كلام ده أخطر من الموت أنت قاعد تقوله. أنت بتولد كراهية للناس، بتولد كراهية عديل، وأنت أخليها بعدين ما تنسى. اسمع كلامي ده كويس، انت اخليها عشان ما تعمل لي فيه انت شيطان ودبان ذكر وانا راجل وانا وقاعد في سريرك وبتكون في الماء زيت. والكلام ده انا بنقول لكم دائما، الكلام ده يوم الثاني بيزيد، يعني يوم الثاني بيزيد. اي بنت بنتنا شفتوها جايه من الهامش طوالي قال يا قادم، تمشي تعلقوا له قال يا قادم. في تيك توك قاعدين نشوف، يعني حتى لو قاعده في اوروبا قادم يشتغل في بيت امك ولا في بيت ابوك انت عشان داير تمشي تسعي له وتقول لها قال يا قادم. لو قاعده في اوروبا قاعده في السودان، يا اخي البنات، يا اخي البنات ذاته يعني احنا ديل بتسيعونا تقول لنا عبيد، والبنات بتاعتنا بتسيعون بتقول لهم قال يا قادم. قادم يا خدامه، يا قادم يا خدامه كده بنفس الكيفيه. عنصريه عجيب ذاته، عندكم كراهيه وحقد ده فينا يا زول. لكن انا بنقول لكم هوي، اذا انتم ماشيين بنفس الكيفيه يا زول الرهيفه تنقد يا زول اليوم قبل بكره يا زول، عشان نكمل لكم كلامكم ده كلكم في راسكم كويس. والسودان دي ترجع تكون دوله يعني خاليه من العنصريه، تكون زي دوله رواندا. رواندا الان ما مشى في الطريق المستقيم يا زول، رواندا الان مشى في الطريق المستقيم. ليه؟ لانه الناس اللي بيسيئوا للناس والناس اللي كانوا بتاع كملوا لهم فهموا خلاص المساله انتهت. لكن انتم ما دايرين تتراجعوا يا زول، دايرين تسيئوا للناس كده ليوم الدين. اي زول شفته جاي من كده داير تقول له قال عبقال. وكمان ما يا جماعه الناس ما باللون، بالجغرافيا معروفين يعني. ما بقول لك باللون يا زول عشان ابو القاسم برتم ولا برتم ما عارف رئيس تحالف الشمال. لا والله لو جينا للون اقسم بالله انا اصفر منه. انا والله لوني افتح منه ب 20,000 مره. لكن هم اصلا بيسيعوا للناس بالاقاليم بتاعتهم، ولا بنقول بالجغرافيا بتاعتهم. فعشان انتوا كلامكم ده كلام ده اسوء، كلامي ده كويس وركزوا عليه كويس للناس الواعيين. ما بيسيعوا لك عشان لونك، لا بيسيعوا لك بالجغرافيا بتاعتك عديل، يعني انه انت ما حكمت. واي زول من الشمال معناه سيد البلد يعني بنفس الكيفيه. فانا بنقول لكم اسمعوا كلامي ده كويس. والكلام ده الان داخل المؤسسات انتم شايفينه. همتي يوم داك مش طلع بكورك بقول انه الناس ديل طلعوني فريق قلا وتشادي وشنو بنفس الكيفيه. انتوا الكلام ده قاعدين تمارسوه، والبلد دي تنفجر، والله البلد دي تنفجر. شوفوا كلامي ده بس قولوا كلام الزول كلام تافه، وكلام ده اسمعوا بيجاي وطلعوا بيجاي. لكن يوم قال تيد ده ولا بنقول الشغله دي بدت، والله الخلق السماوات تندم حياتك، والله تندم ليوم انك اتولدت وانت سوداني. اسمع كلامي ده كويس، ما تشوفوا تقول كلامي ده كلام وهم وكلام بتاع زول مثلا يعني ما عنده موضوع زي ما انت تكتب. لكن انت تشوف الكلام ده، شوف الكلام ده كراهيه عديل، كراهيه عديل. انت قاعد تمارس الحاجه دي يا زول لسنين طوال يا زول، لكن الحاجه دي انت ما داير تتنازل منها، ما داير تتنازل منها. انت بتسيل الناس على حسب جغرافيات بتاعتهم يا زول. تقول لها قال يا عبقال الحكم السوداني. انا كده داير اجي نجي نتكلم عن المصريين يعني، ولا نتكلم عن اليابانيين انهم ظلمونا؟ ما نتكلم عن ابناء الشمال النيلي. تجي تسالي تقول لها قال يا عب بنتنا يا اخي ما عندها مشكله، لا يتكلم عنك ولا يتكلم عنكم ولا بتاع، يعني عامل لها فيديو في. يا اخي البنات لو شفتم في مواقع التواصل الاجتماعي سواء كان الفيسبوك ولا اليوتيوب ولا الاسم شنو التيك توك، اللي هو التيك توك والانستغرام وكميه من التواصل الاجتماعي، شوفوا لساعات كيف اي بنت شافوها توالي يا خدامه يا ما عارف لك شنو بنفس الكيفيه. ليه؟ لانه ما لقوا البل، ما لقوا البل اصلا، ما لقوا البل. عشان كده نحن بنقول لكم انتم قاعدين تعملوا لنا كلام الفاضي ده، قاعدين تعملوا لنا الكلام الفاضي ده يا زول، تعملوا لنا الكلام الفاضي ده وإساءات للناس، ونحن اسياد البلد، ونحن ما عارف لك شنو. والدوله دي تكون معانا كده لا من القيامه تقوم. الدوله ما بقعد معك لحد القيامه. اذا الدنيا كانت تدوم لاهلها رسول الله حيا باقيا كويس، والدنيا دي ما دائما لزول كويس. انت تحت اي لحظه ممكن تروح على مزبله التاريخ، تحت اي لحظه ممكن الشغله دي كلها يعني تتغير بين يوم وليله. انت فاهم العربي ده ولا ما فاهمه ولا افهمك؟ انت ما مدري، انت زول مستهتر، بس مستهتر بتفتكر انك انت بتكون متحكم كده لا من يقوم الساعه. لا يا اخوي، لا يا اخوي، هوي الحياه دي مقالب يا اخوي، الحياه دي مقالب
كويس، يجي زيت ويجي بيت. يعني زي ما قال مصطفى سيد احمد، الحكومات تجي وحكومات بتمر. كويس، يعني نزلنا انت يا اخي، انا يعني زي ما بقول مصطفى سيد احمد، نزلنا من طول الفشل وعشناه في بحر الضياع، ونسينا ذكريات الزمان عشناه في زيف القناه. يعني الكلام القش والتضليل الاكاذيب اللي كنتوا قاعدين يعني بتخشوا بيه الناس، ذاك زمنه انتهى، زمنه انتهى. الان في معادله، ما في زول ثاني بيخليكم تعملوا حاجه اسمها انقلاب، تنحرفوا بالسلطه براكم. ده حاجه انت المفترض تخطوا في راسكم. يعني اذا تال زمن ولا قصر، ما في زول بخليكم. ده حاجه واحد. اثنين، يعني انتوا لو دايرين الديمقراطيه الحقيقيه، سكانكم كم عشان انتوا تحكموا السودان؟ ما فيه الكفايه، حكمتوا 64 سنه دمرتوه. ما فيه الكفايه. سكانكم كم عشان تحكموا؟ احنا دايرين نسال سكانكم كم؟ 1,500,000 بتفوق على 18